زينب هو فاخر ده اصلي من امريكا. هي مش 55 درجه. تحياتنا لكم. تحياتنا لكم متابعينا من قناة شو الأخبار. معكم حسين هاشم، موجودين بلبنان. أنا ما قلتش لحدا رايح على لبنان، أنا موجود بلبنان صار لي تقريبا أسبوع. حبينا هيك نطلع لايف، نفرجيكم على هالقعدة الحلوة، على هالمناظر الرائعة صراحة، على الأكل الطيب. في كتير عالم منكم لما حطيت فيديو من لبنان سألوني إنه شو الوضع بلبنان. كتير عالم خايفة، بتحضر الأخبار، بتشوف إنه في يمكن قطع طرق، بتشوف إنه يمكن ما في بنزين، بتشوف إنه الأسعار غالية، بتسمع إنه في أزمات سياسية، في انقطاع بالكهرباء، ما في مي، في خراب، في شغلات. فكتير منكم يعني خصوصا الاشخاص بيتابعوا هيدي الصفحه سالوني شو وضع لبنان، هل يا ترى يعني بتنصحنا ننزل على لبنان، ما بتنصحنا ننزل على لبنان، وين بنروح؟ لانه كنا نحن عم بحاول انا احط فيديوز وشغلات من يعني مناطق عم نروح عليها انا والعائله. انا عائلتي موجوده هون، خيي بده يتجوز، فحبينا نيجي ونزور. انا بقول لكم صراحه قبل ما اكيد ما افرجيكم المناظر الحلوه هون، انا بقول لكم انا كنت من الاشخاص اللي خايفان من لبنان، واكثر من مره كنت متردد وتاخرت كثير لحتى حجزت. يعني كل ما بدي اروح لاحجز ارجع اسمع الاخبار، ارجع اغير الحجز والغي. شي 3 مرات يعني صراحه عملت هذا الموضوع لحتى اخر شيء قلت، دقيت لواحد صاحبي كان موجود هون بلبنان وقلت له شو الوضع بلبنان؟ يعني عم نسمع بالاخبار انه ما في مي، ما في كهرباء، ما في شيء، ما في بنزين، ما في ما بعرف شو. لكم المنظر وراي باي ذا، انه خبرني شو السيره. قال لي حسين، اكيد بوجه له تحيه، خينا عبد ايوب وخينا مروان فرج، يعني هول انا سالتهم. فقالوا لي لا، قالوا لي نحن هدينا بالمطاعم هون، وفي حتى ويرنج تايم لحتى تفوت على المطعم وهيك شغلات، وبالعكس كل شيء موجوده، قوي قلبك وتعال. فوقتها لما قالوا لي هيك الشباب قويت قلبي، حجزت وجيت. صار لي اسبوع بلبنان، نهار الاحد صرنا هون تقريبا، اليوم صرنا اسبوع. اكيد يعني يعني الوضع بلبنان منوش 100% منيح، بس اذا بدي اقول لكم كلمه واحده، الوضع بلبنان مش مثل ما عم بيقولوا لنا بالاخبار. ما بعرف اذا هودي وكالات الاخبار اللي نحن عم نتابعهم واللي بعض منهم اصدقائنا قصادي عم بيشوهوا صوره لبنان على مقارب سياسيه او شيء، بس الوضع بلبنان مش مثل ما هن عم يوصفوه. يعني مش بالشكل اللي هن عم يوصفوه. نعم في ازمه بنزين بلبنان، بدك يعني تنطر باللاين بس فيك تعبي، فاهمين كيف؟ وفي يعني في بعض المناطق يعني بيختلف أزمة البنزين من منطقة لمنطقة. يعني أكيد ببيروت غير البقاع، غير الجنوب، غير ما بعرف شو، غير الشمال. يعني بكل منطقة بلبنان بتحسوا يعني أوكي في أزمة بنزين، بس كمان يعني العالم ماشية حالها. يعني ما يعني وأنا لحد هلأ ما سمعت من ولا واحد بلبنان إنه والله أنا لغيت مشوار لأنه ما معي بنزين. يعني كان عندنا واحد استاذ صاحبنا امبارح، صاحب اهلي امبارح كان موجود، راح منطقه 6 ساعات بعيده زياره هو وعائلته، يعني فاهمين كيف؟ فنعم في ازمه بنزين بلبنان بس مش بالشكل اللي هن عم بيصوروها. فيكم تمشوا حالكم يعني. مي في، كهرباء اوكي حسب المنطقه اللي انتم عايشين فيها. بس ببيروت لا تسي ما عندهمش كهرباء، ببيروت عندهم اشتراك. يعني انا نزلت عند عديل الكهرباء ما ولا قطعت الكهرباء بالمره. بالبقاع الكهرباء بتنقطع ساعتين بالنهار، مش مثل ما كانوا عم بيصوروا انه ما في كهرباء، ما في مي، ما في بنزين، كله خراب ما بعرف شو. عم نطلع على المطاعم، مطاعم يعني فيها شغل منيح، فيها يعني تقريبا المطعم 3/4 مليان. يعني طلعنا رحنا نزلنا على جنوب، رحنا على بيروت، طلعنا على الجبل امبارح بالبقاع. المطاعم فيها شغل، في عالم عم تطلع، فيها سياحة، في كتير أجانب موجودين بلبنان، مش يعني مش بس لبناني. المطار كان مليان لبنانية. لما نزلنا نحن على لبنان بالطيارة 3/4 الطيارة كانوا لبنانية، من ديربون ومن امريكا ومن مناطق تانية، من نيويورك كنا عم نحكي منهم، بشيكاغو. ف يعني اكيد كل شيء في حلو له وجهه السلبي ووجهه الايجابي، بس انا بعتقد الوجه الايجابي للبنان بيتفوق بكثير على الوضع السلبي صراحه. فلا انا اذا بتسالوني نجي على لبنان ايه ولا لا، لا تقعوا على لبنان 100%. زينا فيك تعطيني التليفون تروحي لي على واتساب ميديا بس بدي اشوف اذا نحن وير جود ذير. روحي لي على واتساب ميديا بس بدي اشوف انا ام لايف. اوكي اعطيني شوي، بفتحي لي الصفحه. ف فاكيد اوكي بس بدي اطلع، بدي احكي كم كلمه بديش دغري انا بطلع لعندك ايه بس روحي لي على الفيديو. ايه فبالنسبه لهذا يعني بالنسبه حبيت انا بس لانه في كثير اشخاص منكم طلبوا مني انه حسين اعمل معروف احكي عن الوضع بلبنان. قلنا هل يا ترى نحن كمغتربين بتنصحنا انه ننزل ايه ولا لا؟ بالعكس انا بقول لكم انزلوا على لبنان، خصوصا انتم المغتربين. زي فيك توطي لي صوتي بس لحتى اسمع انا. ايه ثانك يو خلص. I just wanted to make sure انه اتس جود. كلك زوع. فبالعكس المغتربين اللبنانيين ينزلوا على لبنان.
لانه الموجودين هون بلبنان بدهم انه المغتربين ينزلوا، لانه لما المغترب ينزل، المغترب يمكن معه دولارات في يصرفهم، في يطلع هيدي المصالح الموجوده عندكم بالضياع، الموجوده بالضياع اللي حدكم روحوا عليها. هيدا الفرن مثل انا حطيت عملت فيديو من فرن عندنا بالضيعه اللي حدنا من مجغر، انا من عينتين، الضيعه اللي حدنا انجا 5 دقائق. كثير عجبكم هيدا الفيديو. فرن عادي حق المنقوشه اللي شفتوها هيدي العصاج حقها 3000. يا انتبهي لها يا فاطمه، حقها 3000. هيدي منقوشه الشاج اللي هي زعتر 3000. يعني نحن عندنا على الدولار هلا الدولار بلبنان ب 15000، يعني 3000 يمكن 30 سنسي على ما اعتقد او اقل. يمكن الجبنه شوي غالي، يمكن ب 10000 او 8000 ماني مذكر، بس انه الاسعار منيحه بلبنان. انتم كمغتربين بالعكس لازم تنزلوا على لبنان، خصوصا المغتربين اللبنانيين، نزلوا على لبنان، روحوا على ضياعكم، اشتروا بضاعه من السوبر ماركت الموجوده بضياعكم، نفعوا الفرن اللي بضيعتكم، المطعم اللي بضيعتكم، وطلعوا برموا. قصة البنزين بينلقى لها حل، بينلقى لها 100 حل صراحة. قصة البنزين فيكم توقفوا باللاين وفيكم لها حلول تانية يعني صراحة، ما بدنا نحكي اونلاين. بس بشكل عام بالعكس انا بشجع المغتربين ينزلوا على لبنان ويصرفوا مصرياتهم بلبنان، وخصوصا انتم رح تجوا معكم دولارات بلبنان صراحة. والشعب بلبنان تعبان وهلكان، والاسعار عليهم هن غالية. نحن يمكن كأنه جايين من برا يمكن مش كثير غالية، بس الاسعار على العالم بلبنان غالية. فانتم مجيئكم الى هيدي البلاد، شوفوا الاشخاص اللي حواليكم وقرايبينكم قصص وحكايات ومشوا لهم حالهم، فاهمين كيف؟ واصرفوا مصرياتكم بضياعكم وببلدانكم. بس انا اكيد بنصحكم تجوا على لبنان، ما في احلى منه هالبلد صراحه. عم بحاول نزل قد ما فيني فيديوز لحتى شجعكم تجوا لهون، وحبيت اطلع لايف هلا من بحيره القرعون، بدي فرجيكم منه منظر قدامي. يعني انا وين موجود، هذا مطعم لاخواتي ببحيره القرعون، منظر ولا اروع. اكيد رح نفرجيكم على العمل موجود. هيدا بالبقاع الغربي اسمها بحيرة القرعون، يعني آية من الجمال. بتكونوا قاعدين، الهوايات حلوين، برودات، منظر ولا أروع، في بحيرة يعني شو بدي لكم، وجبال مقابلكم. ليكم المنظر اللي هون كان، هذا خي عباس كمان هون كان. طيب خليني فرجيكم، هذا المطعم لاخواتي باي ذا واي، هلا نفرجيكم على المطعم. فحكينا عن الوضع بلبنان، هلا نفرجيكم شوية أكل لبناني من بحبكم قلبكم. هذا أنا المطعم أنا اشتغلت فيه أنا وعمري 12 سنة. هذا المطعم للعائلة، بيي أسسه، وهلا اخواتي ان شاء الله هن يعني ماشيين بهذا الموضوع. فليكوا شو عم ناكل هلا. هيدا خيي احمد هون، كيفك خيي؟ السلام عليكم. شو اخبارك؟ الحمد لله تمام. شو عم نعمل اليوم؟ والله عم نعمل لحم غنم، طاووق مشوي على الفحم ولحمه مشويه فيليه. هي حلو بتجي طريه، وبنشجع كل العالم موجودين بامريكا يجوا على لبنان ينبسطوا يقضوا وقت حلو، واكيد لبنان بيرحب فيهم كلهم سوا. اكيد. شوفوا منا اكلات اسم الله. لحمة غنم هي. صح، هيدي لحم غنم بلدي. لحم غنم. هلا بدنا نفوت عند هلا الاستاذ. بتطلع على الدهن ابيض، هذا لحم غنم 100% بلدي. بس شوف الدهن هيك ابيض، وشوف الدخنه هي اللي عم تعطي الدخنه. ليك عم بيعمل اللحمات. ليك بدنا ورد اسم الله حده هون المنظر. طيب بدنا نفوت عند الشيف علي. هذا خيي علي، شيفنا استاذنا حبيبنا. شو اخبارك؟ حبيب قلبي، يا وسهلا فيكم، يا هلا. يلا شو نعمل نحن وياهم؟ وعدناهم نعمل نحن وياهم كم شغله. يلا شو نعمل؟ نحن عندنا التبوله هون البقاعيه اللبنانيه، في خلطتها المميزه. نحن بنحط لها بالخلطه بهارات، في شغلات ما فينا نسرع عنها احسن ما يقلدونا يعني. طيب هيدي تبوله. هلا اللي بيحب يتعلمها يحكي لنا بنقول له كيف. هلا اللي عم يحضر على واتساب ميديا بيي اللي عم نعمل نحن وياه برنامج طبخ. الاستاذ علي كمان خيي علي معلم بمهنيه مشغله، استاذ فندي 15 سنه خبره ولجان انتهاءات رسميه. وعندنا هون السلطه كمان العربيه. هي السلطه مش سلطه امريكا، نحن بامريكا بس بنحط لها خس لا، وبندوره هذه فيها كذا خلطه، يعني فيها زعتر وبقني، بردوره، خس، فجل، خيار، وكمان الخلطه تبعها اذا طلع كمان فرجين على الصلصه اللي فيها. نحن دغري بنصلصها، ما بنحط صلصه على جنب. وهذا مش في شيء عتيق يعني. لا، كله فريش. تطلب صحن دغري بيقصوا كل شيء، بينقص كل شيء فريش هلا يعني. حتى البقدونس كله بنغسله نحن بطريقه يعني نشيل كل شيء منه. هاي السلطه مثل ما شايفينها هون، كمان بالخلطه بالصلصه الموجوده فيها في شغلات سبيشل نحن للمطعم حاطينها يعني. نحن مشهورين هذا المطعم عندنا نحن هون. نحن صرنا 20 سنه هذا المطعم، فتحوا الوالد ونحن جينا كمان كفينا المشوار وراه. عندنا رقاق بالجبن السبرينج رول كمان. هودي تشيز سبرينج رول. وعندنا البوتيتو كمان، بطاطا شوفوا كمان. البطاطا، هيدي البطاطا مش مفرزه، هيدي بطاطا طبيعيه. طبيعيه. فرجينا على البطاطا نحن كيف نشرها.
حتى الزيت ارجع على الزيت كيف نحن عم نقلي كيف نجيب الزيت طلع. ليكوا البطاطا وين موجوده. بقشر كل ما يجي طلب بقشر بطاطا. فرجينا على اللحمه، نحن لحمه طازه، هيك لحمه كاستليتا غنم كله طازه هون هيك. هيك كاستليتا غنم. اكيد نحن على الطلب، نحن اذا حدا بحب يجي لعنا بدق لنا بجيب كل شيء طازه، حتى الطاووق فرجي على الطاووق. يلا كمان الشيش طاووق متبل جاهز طازه. هذا الشيش طاووق. يا عين يا عين. فرجينا نحن كيف بنضب البقدونس. فرجينا. نحن هون مغسلين مفرومين ومضبوبين بالبراد مضبوبين. يا عيني. كل شيء. هذا خبز المقلي كمان. يلا خلينا نفرجينا على كم شغله. يلا. هذا المطعم اكيد خليني افرجيكم على المطعم برا. اسم الله يا لحمه هون. طيب انا بدي افرجيكم على شغله برا. ليكوا هذا المطعم موجود اسمه مطعم لؤلؤة البحيره، موجود على بحيره القرعان من ميلة صغبين، من ميلة صغبين. مطعم ولا اروع من هيك. ليكوا منه فيو، يعني شوفوا المنظر. شوفوا منه منظر، بدي افرجيكم منه منظر. هذا المطعم هون بتقعدوا على الطاوله، الهواء او الشجر وبحيره القرعان مقابلكم، حتى في العاب للاطفال. فحبيت فرجيكم على لبنان قديش حلو صراحه، وقديش في شغلات. انا صار لي عم نزل كل يوم فيديو تقريبا. كل منطقه نحن عم نزورها عم بحاول انه جيب لكم فيديوز من هيدي المنطقه. قبل شوي كان في عالم كثير هون ومبسوطين بالقعده وهيك شغلات. والمطعم الفكره تبعه وقت عملناه نحن لهيدا المطعم بيي لما عمله كان بستان تفاح، فخلوا وقتها شجره تفاح حواليه مثل ما شايفين انتم هون في شجر تفاح. فكان الزباين يقعدوا. بدي افرجيكم على التفاح الموجود هون. شوفوا الجبال، يعني شوفوا من المنظر عم تحكوا انتم الواحد شو ما في عنده هموم بينساها لما بيجي وبروح على بلاده. انا مأكد يعني اخواننا اليمنيين لما بيروحوا على اليمن بينبسطوا، العراقية لما بيروحوا على العراق بينبسطوا، الاردنية، السوريين، كان معنا كثير سوريين بالطيارة. ليكوا انتم هذا المطعم عندنا هون، انت وقاعد تشوف هالشجرة التفاح سبحان الخالق، يعني بتشوف هالقمر، القمر الحلو. فاهمين كيف؟ يعني ايش بدي اقول لكم؟ قعدة ولا اروع. لبنان حلو كل يعني رغم كل المشاكل. انا عم بقول لكم يعني انا ما نكرت، في مشاكل بلبنان وفي غلب الاسعار والحرام، يعني شعبنا عم بيعاني. الشعب المقيم هون اللبناني في لبنان عم بيعاني 100%. فاهمين كيف؟ بس انتم كمغتربين هون بيجي دوركم انه تجوا على بلدكم وتجيبوا مصرياتكم وتصرفوا مصرياتكم وتشوفوا عيالكم وتطلعوهم وتطلعوهم من هيدا الجو الموجودين هن فيه. فاهمين كيف؟ اكيد اللي بده يجي على لبنان. خليني بس لا احكي هيدي نقطة مهمة. هاي بابا. بجس انتبهي بابا. اوكي بده يجي على لبنان بده ينتبه من شغله. اذا معكم اولاد بدكم تجيبوا معكم حليب الاولاد، لانه في بعض انواع الحليب مقطوعه بلبنان اللي هي للاولاد. والشغله الثانيه قصه الدواء. الدواء تبعك جيبه معك كمان. يعني الواحد بده يبقى عنده ادويه لازم ياخذهم. يعني قديش انت ضال الفتره اللي انت جاي فيها ميك شور تجيب دواك معك، لانه في شويه انقطاع بالحليب بلبنان خصوصا حليب الاطفال. في شويه انقطاع بقصه الدواء بلبنان. يعني في دواء كان بدنا اياه لحدا نحن صرنا بارمين مثل يمكن شي 10 صيدليات ما لقينا. فهيدي الشغله بدكم تنتبهوا لها شوي صراحه، خصوصا اللي بياخذ دواء او اللي عنده اولاد صغار. بس غير هيك بالعكس تقعوا على لبنان ما في مشاكل. ما في يمكن انا بقول لكم يعني الاعلام عم يلعب دور سلبي بلبنان صراحه. ما بعرف اذا في سبب غايه سياسيه غايه شيء ما بعرف، بس لبنان واو يعني بكل ما الكلمه من معنى. بدي فرجيكم على المطعم من تحت وفرجيكم بعد على الاريا قديش حلوه. ان شاء الله يكون لكم بتكونوا تمام. انا رح يكون عندي حلقه على ما اعتقد اليوم من شو في ما في. صار لي فتره مش طالع، حضرنا شويه معلومات كتير مهمه. و هودي ولادي وراي. يا عين يا عين ليكم من الطاوله. خلينا نفرجينا على الطاوله. يا عم ايه بايك ما لحم صح؟ لا الريس لا. شو شاف؟ هلا والله. هذا برمة الحمص عندنا كمان، حمص طبيعي. برا تعال فرجينا على الحمص. نحن اليوم ورا الحائط. او حمصات. نحن بنسلق حمص. هذا الشيف محبوب الجماهير. شو؟ هلا لبنان. انا مركز لبنان كثير منيح، وانا بشجع كل واحد بحب يجي على لبنان يجرب يقضي شوي من الصيفيه ويجي على البحيره كمان، يزور البحيره ويشوف المطاعم اللي فيها والقعده الحلوه المطله على المي.
هذا الحمص، ذاك نحن بنسلقه وبنشتغل. هذا الباذنجان نحن بنشويه كمان. هذا باذنجان مشوي طبيعي. كمان نحن بنشويهم. فرجيه جوا على الفريزر. ليكوا بدنا منظر. لا خليني انا بس فرجيكم على وجهة المطعم. يلا خليني افرجيكم على المطعم هون حتى تعرفوا اي مطعم. قولوا له لخي علي، قولوا له سمعناك عن خيك حسين بدنا تعمل تتوصف هون. فاهمين كيف؟ هيدا المطعم اسمه مطعم لؤلؤة البحيرة. وهيدا الرقم اللي حدا بحب يحجز في بعض الاحيان خصوصا سبت واحد لازم تحجزوا صراحة. 03434021 مطعم لؤلؤة البحيرة. ليكم المنظر. هيدا هو المطعم. هذا مطعم صار له 20 سنة موجود. هذا مطعم صار له 20 سنة موجود. أنا بدي بنزلكم شوي على البحيرة، بدي أروح آكل بس بدي أفرجيكم شوي على البحيرة تحت، منظر الله أكبر سبحان الله. هيدي اسمها بحيرة القرعون، في هون شخاتير سفن وبوتس وهيك شغلات وما بعرف إذا بعدهم عم بيجيبوا الأحصنة أو شيء أو هيك. ففي أكثر من أكتيفيتي فيكم تعملوها صراحة هون بهذه المنطقة. لما بتحطوا الزوم أكثر بتصير تهز السكرين أكثر. بس هونيك في سد القرعون مشهور كتير، هيدي البحيرة مشهورة. ففيكم تجوا على المطاعم وكمان تطلعوا بالبوت إذا حابين تطلعوا بالبوت. وقريبة كتير يعني من شتورة ومن زحلة، يعني بعيدة عن شتورة وعن زحلة تقريبا 30 دقيقة. بعيدة عن بيروت بعتقد ساعة وربع حسب كيف بتسوقوا انتو. فهيدي هي، حبيت اطلع انا من هون فرجيكم على الجو، فرجيكم على المطعم، وايضا احكي عن قصة لبنان، بنجي ولا ما بنجي، لانه انسألت كثير عنه هذا الموضوع، خصوصا لما حطيت صورة انه انا رحت على المدرسة اللي كنت فيها مدرسة الرهبات، ورحت رجعت على الثانوية تبعي القديمة، بس ما حطيت صور من الثانوية بعد صور ثانوية مجبرة. ف كثير اشخاص لما حطيت هيدي الصوره بعثوا لي مسج، حسين شو الوضع بلبنان، تنصحنا نجي؟ هلا نحن لما عم نحط ستوريز من هودي المناطق اللي عم نروح عليها، قصادي انا عم نحط ستوريز في بعض الاحيان، وقصادي عم طلع الفيديوز، احضروا هودي الفيديوز واعملوا لهم شير لحتى يشوفوا الصوره الحقيقيه عن لبنان، ونشجع المغتربين يجوا على لبنان. كثير اشخاص صاروا يبعثوا لي نجي ما بنجي، شو رايك بالموضوع؟ تعوا بس انتبهوا للدواء، انتبهوا للحليب، وكل شيء ثاني بينحل. بدي اتشكركم على متابعتكم، بدي اروح اكل هذا الاكل اللي قدامكم. ما تنسوا اذا جيتوا على البحيره تعوا على مطعم لؤلؤة البحيره، الشيف علي هاشم خيي، 03434021، واكيد خيي احمد كمان، وقولوا لهم حضرناك عند خيك حسين، وانبسطوا بهود الاكلات وادعوا لي واعطوني رايكم. يلا بدنا نسكر. شو بعدك عم تعمل؟ رياش. يلا بنحط الرياش وبنسكر لانه بدناش نطول، بدنا نعمل فيديو قصير يكون بس 15 دقيقه. يلا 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 يلا. ريش غنم، هودي صدر الغنم مع الفيليه مع السلسله تبعوله، هي بتجي من هون بس بكون موصول على العظم. وهيدي اللحمه بيشيلوها بدقوها وبنرجع بنشويها هيك، بنحط لها ملح وبهار حسب كل زبون كيف بيحب، بس هي بتكون اطرى لحمه. نعم. مثل كل لحم الغنم، هي بيجي كله طري لحم الغنم. يلا اوكي تمام، خليني انتهي. انا بلشت مع الوردات، بدي انهي مع الوردات. هيدي كانت البث المباشر من مطعم لؤلؤة البحيرة، موجودين على بحيرة القرعون من ميلة صغبين، مش من ميلة القرعون، من ميلة صغبين. بتنجوا على باب مريع وبتنزلوا من الطريق. فبدي اتشكركم، ان شاء الله رح يكون عندنا حلقة باذن الله بعد شوي، يعني بعد شي 4 ساعات 5 ساعات. اللوكيشن نحن موجودين، بتكتبوا اسمه. ايه حتى اذا بتكتبوا اسم المطعم على جوجل مابس لؤلؤة البحيرة، انا فرجيتكم على اسم المطعم، بيطلع معكم المطعم كمان، فيكم تجوا. يعني انا عم بسوق على جوجل مابس، صار لي 3 ايام عم بسوق على جوجل مابس، يعني امبارح طلعت على الباروك، طلع الله اكبر عم عاصر الشوف، عم بعقلين على كل هيدي المناطق، رجعنا نزينا على جزين، كلها كانت على جوجل مابس، ففيكم تسوقوا بلبنان على جوجل مابس، فاهمين كيف؟ يلا بدناش نطول بهذا الفيديو، شكرا لكم على جميع المتابعه. ان شاء الله نكون يعني وضحنا الصوره. انا ما كان فيني عم شوف الكومنتس لانه طالع من سوفت وير محدد، بس ان شاء الله بس خلص الفيديو بتطلع على الكومنتس بشوف اذا في اسئله او شيء وبحاول جاوب عليها. رح يكون عندنا حلقه شو في ما في ان شاء الله، يمكن على الساعه 12 بتوقيت لبنان على ما اعتقد، 12 بتوقيت 5 بتوقيت امريكا بعتقد. ايه فتابعونا، شكرا لكم، الى اللقاء. جيت